Salut. Ça va, l'échangement. Je suis en deuxième année HEC, deuxième année licence fondamentale en gestion. نعدي نهاري كيما هكا كيما تشوفوا نجي الفاك نقرا نخرج مع اصحابي كي نكمل القرايه نعمل ايكيتاسيون نعمل دانس عملت قبل بانتور بيانو اون بليس دو سا جو سوي ممبر في اسوسياسيون افريكان دونك فوالا تو نوريكم صحابي وكيف نعدي نهاري بون أبار القراية عندي جوي مع أصحابي زيدا كي نكمل أو كنمشيو نعملو قهوة ساعة تاع ساعة مزيان شجعت على الاكسبيريونس هذي خاطر جي كونفيونس كبيره ياسر فيها ملي صغيره تعرف شنو تحب شنو اللي ما تحبش شويه ريزيرفي وحشامه اون سي كيلكان دو تري سامبل لي جينيروز قلبها به برشا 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 وديما نقولوا لها في الجروب تاعنا تي نوتر انج معناها فريمون لي انجيليك هي تري سوسيبل تعني تحطها بحد عبيد تهنى عليها تبارك الله عليها الكل و سورتو هي تري انوسونت تري تري انوسونت زعما يطلع به البختار عارف مش عارف ان شاء الله نعمل برشا دي زكتيفيتي Parmi les activités les habitants en bas, c'est l'équitation, un match peinture, danse, piano. Attends, je n'ai pas encore joué avec ça. C'est un petit aperçu de mon quotidien. Quand tu fais l'exemple de la jeune femme tunisienne, votez pour moi, MT18, ou tu fais le fait de Tunisie.